أهلا بيكم برنامجنا الطب البديل والعلاج بالأعشاب. حلقتنا النهاردة عن كيفية التخلص من البلغم في الحلق. البلغم في الحلق هو عبارة عن مخاط ولعاب على شكل كتل صغيرة تسبب انسداد في القنوات التنفسية والشعب الهوائية، ويتكون البلغم في الجهاز التنفسي بسبب الفيروسات والبكتيريا التي تسبب الإصابة بالبرد والالتهابات. قد يصاب الشخص أيضا بالبلغم نتيجة التدخين أو الربو أو حمى القش، ويقدر التخلص من البلغم لأنه يؤدي إلى صعوبة وإزعاج عند التنفس وسيلان المخاط من الأنف، كما يرافقه سعال مستمر وإصابة بالحمى. ولهذا عند الشعور بوجود بلغم يجب التخلص منه مباشرة من خلال الفم، وهناك عدة طرق للتخلص من البلغم. الغرغرة بالماء المالح، شرب السوائل الدافئة. ينصح الأشخاص الذين يعانون من البلغم بشرب السوائل الدافئة كالجنزبيل واليانسون والشاي والليمون، والحرص على تناول الشربات الدافئة كشوربة الدجاج والخضار، فالسوائل الدافئة تدفع البلغم من الحلق وتمرره عبر المريء للتخلص منه خارج الجهاز التنفسي. أو يمكن إضافة عصير الليمون الذي يحتوي على نسبة عالية من فيتامين سي إلى كوب من الماء الساخن، وإضافة ملعقة واحدة من العسل، وشربه 3 مرات يوميا للتقليل من وجود البلغم وتهدئة هيجان الحلق. فالليمون من الوصفات الفعالة في مقاومة عدوى الفيروسات والبكتيريا. بخار الماء، يعاني الأشخاص عند الإصابة بالإنفلونزا من وجود كميات كبيرة من البلغم داخل الأنف، وهذا ما يزعجهم كثيرا إذ أنهم يفقدون القدرة على التنفس بسبب ذلك. ومن الأفضل استنشاق البخار للتخلص من البلغم، ويكون ذلك عن طريق وضع ماء مغلي داخل وعاء وإضافة بعض الأعشاب الطبية إليه كالريحان أو البامبونج، ثم وضع منشفة على الرأس وتقريبها من الوعاء للسماح بدخول البخار عبر فتحات الأنف ومتابعة استنشاقه. حلقتنا النهاردة انتهت، أتمنى تكون نالت إعجابكم. استنونا في الحلقة الجديدة وصحتك تهمنا. مع تحياتي جيهان سامي، وتحيات أخصائي الطب البديل وليد أبو الحسن.